قوم علي، علي، لك قوم، تضرب انت وهالنومة. قوم قوم نطلع لفوق، يلا. حاسس جسمي كأنه مكسر تكسير. ليك الرطوبة شو عاملة فينا. معقول نحن طول الليل بقينا هون؟ قوم لنطلع بلا ما يقلعونا هلا. العمى حاسس ظهري مكسور. اخ والله العظيم ماني قادر وقف. لك نحن شو ساوينا بحالنا مهند؟ ولك ما في غير الأهبل بيترك التخت والمكيف وبيجي بينام هون. إيه أنا خايف بعد ما نتعود على هالفيلا تنتزع أخلاقنا. جميلة بتكون راحت؟ لساتها هون. العمى شو بها؟ شبك على مهلك. هو لحاله تسكر. بيكونوا تصالحوا، لأني ماني سامع أي صوت خناق. يلا خلينا نكمل نومتنا. صباح الخير. صباح النور. وينكم كل الليل؟ نمنا على الشط وهلا حتى فقنا. إذا كان روح كمل نومتك. والله أنا كمان ما نمت منيح. اليوم بتبدأ المسابقة ولازم نحضر كل شيء من بكير لحتى نكسب الوقت. منيح، يعطيكم العافية. مهند؟ شكرا. على شو؟ شكرا لأنك منعت جميلة إنها تروح، وعلى الحكي اللي حكيته عني. مو محرزة. فضلك انت مرقت ليلة امبارح على خير. لا انا ما سويت شيء ابدا. شكرا لك. صباح الخير. اهلين حبيبتي. انت ما بقى تتصرف قدامها بهالطريقة. بس انا ما عملت شيء. انت المفروض تحدد علاقتك مع اللي اسمها بانا. عيب عليك. جميلة غيرانة ومقهورة. عن قريب ما رح يكون عندها أي سبب لحتى تغار.